السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتك بكل خير يا أبو محمد. أقول البارحة صدري من الواقع حزين، سريت من ضيقي تحت نور قمره، كان داخل ضلوعي مثل غزوة حنين، والحق جعل الله تعالى ينصره. استغفر الله كل وقت وكل حين، هلله وسبحها وكبره، لعل حظي في آخر أيامي يزين، عساه ياتيني لجات الغرغرة، ولا ترى الدنيا متاع الراحلين، طرقية مروا على ظل شجرة، دنيا الفنا تملأ عيون الغافلين، قناعة تاخذ من الوقت زمرة، الناس فيهم طيبين وخيبين، لو انهم من نسل رجالة ومرة، هل يصفالك واحد ولا اثنين، قبل يمينك واحمد الله واشكره، والله يسترنا على دنيا ودين، ويزود النفس الرضية مطهرة، وانا في وجه الله رب العالمين مسخر اللي ما حد بيسخره، عوين من يبغى على الدنيا عوين، وميسر اللي في طوارفها اعساره. وينك يا شيخ الطيب سيد العارفين، يا ابن الكبير اللي نباها مكبره، يا هامة الامجاد يا الضلع المتين، يا سيد الامجاد وقته المفخره، دامك يا ابو محمد على الحق اليقين، والله لا تعب في قصيدي واشهره، شاعر بحر عندي على شعري يقين، انه على الساحه يسوي سنتره، الى هنيا يا عشير الغانمين، اجمع لك الشعر الحقيقي وانثره، يا هلال لاسمك في نحى الدنيا رنين، على الجزيرة ماخذ لها بختره، واسم جدانك ملاذ الخايفين، تجبر كسر عز محين يجبره، يحق لك تاخذ مدار الفرقدين، وتهمش اللي معرفتهم منكره، ابيض فعل وابيض نبا وابيض جبين، شموخك يحطم غرور العنتره، بينك وبين الله فعلا ما يبين، ما تلتفت على فلاشه الكاميرا، يا سيد أسياد الفعل مالك قرين، من تحت بطن المجد ولا فظهره، يا راس قوما فعلهم فعل مكين، سووا على وجه الجزيرة بخت مجزرة، دامك حفيد الرمح والسيف السنين، لافترت الدنيا يلقيها انحاره، جيتك وانا في وجه رب العالمين، والطيب اللي مثل شرواك اذكره. سلامتك يا ابو محمد.